يعني صارت شلل، ما ادري اختلال عصبي. صدمت، بطة صغيرة صارت شلل، كيف؟ هاي البطة الصغيرة صارت شلل، شلون صارت شلل؟ والله ما ادري، ما افتهم شلون صارت، ولكن فجأة شوفوا هاي صديق مالته، بس هذا صارت شلل. شوفوا يا جماعة، شوفوا يعني تحرك رأسي شلون باوع، شوفوا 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 الرأس شلون يصير، يعني تحرك حركاته غير طبيعية، يعني خلطة الأعصاب مالته شلون ما أدري والله. شوفوا مو كان هيج، شوفوا القديم مالته، الفيديو القديمة مالته، شوفوا. جو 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 جو. لا لا لا، تعالي تعالي تعالي. الرأس شوف شلون يتحرك باوة، حتى ما يقدر يطول رأسه باوة، دائما هيج ما يقدر يطولها، شوفوا يعني ما يقدر يطولها هيج، حتى ما يقدر يمشي، شوفوا ما يقدر يمشي. جبتها يم الهيتر حتى يصير دافع له، شوفوا. وايد ثاني باوة قام يشرب شاي مالتي. ليش؟ ليش شربت الشاي مالتي ها؟ ليش؟ شوفوا يا جماعة شو نايم، 24 ساعة صارت نايم، شوفوا يعني صارت شلل، ما ادري اختلال عصبي، حتى ما يقدر يسعد، ما يقدر يقعد. هسه راح اعطيهم ماي باوة، شوفوا شلون يشرب، ما يقدر، شوفوا ما يقدر، يعني ما يقدر، ما يقدر يشرب باوة، شوفوا يعني فد صعبة، حالة صعبة. شوفوا وقوف ما يقدر، ما يقدر يوقف باوة، شلون يصير، شفتوا؟ شوفوا شوف ما يقدر يوقف، شو بيه ما ادري. تعال شوفوا يا جماعة، شوف هاي الصديق مالته شلون يشرب. شوفوا هي ما تقدر. شكرا لمتابعتكم للنهاية. إذا أعجبك الفيديو طوني لايك ودق الجرس واشتركوا بالقناة حتى يصلكم كل جديد. هذا يساعدني كثير، بالنسبة لكم شيء بسيط ولكن بالنسبة لي غالي جدا. وإذا تريدون تشوفون الحياة البطة صغيرة من البداية إلى النهاية وياي، خلي لكم رابط هنا أو هنا، نعم هنا لو هنا، وروحوا شوفوا.